حالي نايمة، قلت بعمل له تجارب قبل ما شو؟ ليه ما فهمتنيش؟ انا قلت بعمل لك test مثل زوجتك المستقبلية ان شاء الله، ما بخبرها بس. طلع معك والله. ايه ايه خلاص خلاص صاير. طيب شو حكيت؟ شو حكيت؟ شو حكيت؟ طب احكي ناس والله. مو مفهوم، مو مفهوم. بكون عامل لك، بكون عامل لك قليع قلبي. قليع قلبي. هيك يا واي قليع قلبي. قليع قلبي. واي قليع قلبي. طب ثاني مرة إذا بدكم تكتبوا لي شيء ما عم بفهمه ابعتوا رسالة صوتية مشان اسمع الصوت شو بتلفظوها. مو قليع قلبي، قليع قلبي. قليع قلبي. هيك يهترف. ايه لا حرام يا حرام والله يا جيبوا لي، جيبوا رابع، جيبوا رابع. ناس بلا احساس بلا ضمير، ما بتحس انه في احترام. عيونك على فكرة انت okay؟ عيونك بشيلهم بعملهم مشاوي. انا؟ ايه. ليه؟ جيب بنت بس مو مثل هذيك الحية الصفراء. جيب جيب موزة، انت عندك كثير. انا لا ما عندي. كذاب كذاب. انا حذفتهم واحدة بواحدة. كذاب. شلون؟ انا مالي علاقة. شلون؟ شلون حذفتيهم ايناس؟ حذفت كل البنات تقريبا، بس نسيت هذيك الحية الصفراء طلعت لي ب account ثاني. تو كان معه. لك انت من كل عقلك بتخليها هي تحذف لي شيء عندي؟ ليه؟ عندي وحده بالتعليقات. وليه؟ تعرف انه انا لما انزل رح اروح ارجع كل الصور تبعي، okay؟ وين؟ على الانستغرام. اذا انت ايناس اعمليها. حرب حرب حرب. هاي انا ايناس، تعرفنيش انا بنت من؟ ما دخل بنت انا مين؟ بنت صابريه، وسما نقسم بالله العلي العظيم غير كي ندير لك حاجة ونقول لك ديرها ديرها. إيه بعرفك لانك انت ايناس ومحترمه ما بتعملي هيك شغلات. إيه انت محترم، إيه لا تعمل هيك شغلات. إيه. تمام. واسمعني، اقسم بالله العلي العظيم اذا ما بتسلخها block بنص جبهتها انا راح اعمل لك. لا، شوفي بلا هالشغلات، لو البنت رفيقتي من 5 سنين يعني عادي. يا ابني ما بتحترم. كذاب كذاب، يخرب بيتك، نحن صاحبة من 3 سنين. ايه انا عرفتك عليها. شلون؟ والله بعرفها من زمان، مو على التيك توك، على الواقع بعرفها. انا وياها شايفين بعض على الواقع. اسمع اسمع، okay روح واقع ومواقع يا ايناس. لا لا الوضع مو بالسليم. والله حبيبي إيه، كنت اسمع، معزوم، اسمع، كنت اسمع. معزوم على عيد ميلاد وكانت موجودة. اسمع، تيجي نتجوز بسر، تيجي ناخذ بيت. لا خلاص. لا لا ما بدي، برفض. قولي عم ماما انا لميت عليك من داك. يا هي يا ايناس، يا هي يا ايناس. لا لا مو هيك، صديقتك okay ما في. بخيك ربك. اسكت. okay صديقتك بدل الموضوع. عادي، بس احتراما لإلي ما بترجع تطلع معه. لازم ولا حالك ولا معي. ماشي. ولا مع group، okay؟ حتى لو يجيبوها بتنزل انت. تكرمي. قول والله. والله. لك تقبري قلبي، انت في عندي اغلى منك. لك انت بس، انت مهم تكوني مبسوطة والباقي كلهم صفار على الشمال. الشيبس فيها خنزير. طلع انا هذا فاسد اللحظة الرومانسية، الشيبس فيها خنزير. طرعوني طرعوني، يعني شلون شفت الخنزير بالشيبس؟ بس يفهم. احنا وين وهو وين؟ انا بشوف له بنات هلا. لمين هذا؟ هذا كان منظره بيشبه التيس، راسه راس التيس، ما بنت. الشيبس ما فيها خنزير، فيه موزو لانه هو الخنزير. حبيبي انا بغار، الخنزير ما بيغار. على فكرة هي البنت بان حلوة. تعالي. يلا جاي. Hi. Hi. Hello. Hello. اخباركم ايه؟ والله زي الفل، مسي على الناس الكل، انت زيك؟ لا الحمد لله كويس. يا اهلا وسهلا، وين قاعدة بالجامع؟ لا بالبيت عادي. ما شاء الله شد الكورات. وين راح بوزو؟ هو في ايه؟ انا مستنيه تتكلموا وانتوا ساكتين. ارحب محمود يا عمري يا محمود، لانه نحن هي ليك خجلانه ايناس، هي كانت عم تبعت للبنت صديقتنا وبعثت لك، فهمتي؟ طب ما تقولوا من الاول، انا مش صح مو بالغلط، شو ما تفهميني بالغلط. طيب قولوا من الاول انا عادي. تسلمي لي والله يا سيدي. ليش راحت؟ خوي يعني ما في ها؟ صوفيا ربي ان شاء الله تعجبها وصاي عينيها خضر هي ثاني. ليش راحت؟ ليش راحت؟ قولوا لصوفيا تبعت لي. مين صوفيا؟ صرعوني صوفيا، صوفيا مين هاي؟ صوفيا ولا كنباية؟ روحوا عند صوفيا قولها تبعت لي، قولها ايناس طالب. يا صاحبي مالك؟ تخرج منها صوفيا يا نس. قولوا لصوفيا تبعت لي، ايناس طالبتك. يا عين من بعدك عمر ما. صوفيا مسكرة يا جماعة، كنت تشكلوا علي انتم. مو فاتحة؟ لا مو فاتحة، مسكرة مسكرة. لا روزا مستحيل يتأقلموا معها، روزا بزاف ثقيلة. روزا لا لا هي وحدة هذيك مرة طلعتيها ما بدها حالهم. اي وحدة اي وحدة؟ ما بعرفها. هو اللي عم يكتب، اللي عم يكتب مسبات بالتعليقات مشان لنا اياهن، والله عيب عليك. بعرف بعرف عيب عليك، يعني لا تعملي فيها الحربوق، لا تعملي فيها الشاب الذكي انه عم تكتب لي شغلات مشان اقولها. من بين الكلمة المسبة، من بين الكلمة المو مسبة. طب انا ذكي ولا لو ما ذكي ما كانت ايناس وقعت فيني. ورجال ونص وثلاث ارباع ما شاء الله. ليش ايناس انت وقعتي بموزة؟ ها؟ وقعتي بموزة؟ ايه وقعت بارض ارض ارضه. مش ليه؟ شلون؟ لا ولا شيء، لا ما وقعت ابدا. نادا نادا اللي يعرفوها نادا. محمود طب ليك انا حجيب، استنى. انا انت خلص نجيب حدا نلعب جولة. خلص نرحب محمود، خلي خلي مثل الجولة. نجيب لك بهجة صابر. هدول قاتل الاصدقاء تبعك انت. مين عندي؟ جميلة جيبي الفليطوكس، جيبي الفليطوكس جميلة. جميلة اجيب لك بنت ايناس، انت بنت بتحبيها هاي. بعت لها موزة. كذاب والله ما انا بعت لك، والله كذاب. ما شلون؟ مين بعت لك سارة؟ سارة. والله والله ما بعرف، ما شفت. يمكن نزار. شو يمكن؟ انا شايفتيني هيك محطوط على الرف يعني زتيتيه علي؟ ما طلعت انا. مو موزة اللي بعت لك. والله ما شفت. كيفكم؟ كيفك ايناس؟ في شيء؟ الحمد لله، وانتي؟ الحمد لله. بعدك زعلانة مني ناسو؟ لشو بدي ازعل؟ مو صار سوء تفاهم؟ لا مو سوء تفاهم هذاك على فكرة، انت قصدتيها. لا والله مو قصدي، انا مو اكل، ما ناكلش منها. انا كتبت لك مو كنت قاصدتها. لا حبيبتي، بتعرفي اسمي كثير منيح، وكنتي بتحكي معي على الخاص، ودخلت عندك على ال live وحكينا وقلت لك بطلع معك وبعدين وعادي حبيبتي، بتعرفي اسمي وما في اسهل من اسمي بالعالم. okay بس انا خربطت والله، خربطت. عادي، جل الناس ما يخطئ يا ايناس. اسمعني، okay ما عنديش اشكال في الناس اللي انا مو طايقة لهيبه صراحة، يعني مو طايقة ابدا، يعني ابدا ماني طايقة. حتى لما شفت منظرها هيك انزعجت، ماني طايقة ابدا، يعني ماني طايقة ولا بدي اشوف خلقتها صراحة، يعني مو يعني ابدا ابدا ماني طايقة، يعني مو ماني طايقة ابدا صراحة، ولا قدران شوف وجهها حتى لو بدك تبهدليها. يعني بعرف شو كانت غايتها وبعرف ليش حكيت هالكلام. قلت لها اذا بدك تطلعي explore ما تطلعي على ظهري. ايه تماما، هي كثير غليظة وكثير مبينة قصتها، وعادتها مرتين، يعني لو مرة الواحد بيخربط مرة مو مرتين. تمام حبيبي اسمع، هي بتحكي معي على الخاص، بتعرف اسمي اكثر من انا اللي بعرف. هيك ناس على الخاص انت. لك بتعرفني، هي البنت كانت تدخل عندي وما بعرف شو بتعمل لي هيك وهيك. كذاب، بحياة امك انا جبتها. لا بعرف انه انت جبتها، خلص. ليش تحلف انت كمان؟ شو التحليف هذا؟ طيب انا جبتها احكي. لا يعني هي مخبصه قبل بكم يوم. ما بعرف انا اوصل هيك هالدرجة والله. هو شايل لها ال follow، انا كمان شايلت لها ال follow على فكرة. ليش ما حد انا بعمل لها unfollow؟ العين تسالني انه بتقلي كيفك ايناس، شو بك زعلانة؟ لك يفضع عينك ان شاء الله بعطيك ب ring light لوجان خربط لك جدوال ديك المسخه، مفرمطه لك عقلك ووجهك لفاصلت على جدوال ديك خربطها لك الكلبة. هاي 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 يا صاحبي، هاي يا صاحبي، نعطيها بهذه تحديد، اقسم بالله نكورها نيف هاي واللي من. ياي اي يا صاحبي. شو ايناس انت؟ جيب لي لفعة نزار، مواقف الجدية ايناس تغير. ايوه راه عجبتني هذا التفصيل، عجبني فيك والله. اسمع ضل معايا، اسمعني شو كنت بدي اقول بعدين نزل. مين تبعت لك خولة؟ مين هاي؟ خولة عميرتي. لا حبيبي نحن ضاربين بالمغرب العربي. اسمعوا، ما في اطيب من خولة بالعالم، راح تضحكوا معها ما تقدرون.